صراحة داز في متناول الجميع. صراحة ماشي كاينه شي بعض الاسئلة اللي صعابين، شي بعض الاسئلة اللي مهم يقدر كلشي يجاوب عليهم. الصراحة اللي مراجع هو هذاك، مراجع شي غيجيبها في راسو. ها هو هذا كان جالس مورايا مسكين. الصراحة ضربت. جاب الربحه. جبتها في الرابحه. الدراري دعيو معايا. مسكين، الاسئلة حطوا عليه والله. اساسيده تبعوني. اش دابا انا هذا نفهم خرجوا انا. آه. والله ما والله. فهمت شي حاجه الدراري، بالرجوله، حق الله. ولكن والله الا صراحة كان هذا حنا الامتحان ما احسن من قريناش. العام اللي فات، اي والله. والله الا زعما كان هذا العام سهل العام اللي فات، لا بالنسبة لل rattrapage ولا اي حاجه. صراحة كاس صعيب، عملنا بحال 2023. كاس صعيب وحراسه كانت مزيره وماشي مشكل، واخا صراحة هادشي قريناه، كاين شي حاجة المهم صعابين ولكن مزيان. اليوم الحراسة كانت قاصحة الصراحه، حتى واحد ما جاوب. كتبغي تجبد شي تنقيله كيجبدوها. اساس ما كيخليوناش، ما كيتعاملوش معنا. كيفاش كيشوفوها الله اعلم. كنبغيو يخافوا علينا شي حاجه. جا سليمان، كلشي معصب، كلشي ما جاوبش. انا عارف راسي ساقط وجيت دخلت كتبت اسمي، اسئلة ما فهمت حتى سؤال. الخاوة انا ماجي préparé العام اللي ماجي ان شاء الله من الاخر. وهادشي اللي كاين الخاوه، كنتمناو النجاح الشباب. حنايا تلاميذ بيران زاران. الصباح جينا مخلوعين الصراحه، ولكن كلشي كان في مستوى الصراحه، ما كايناش شي اساتذة زعما اللي كيخلعونا ولا شي حاجه. اساتذة في مستوى زعما، ما كيخلعونا ما والو، كيدخلوا عادي كيجلسوا خاوفين من الله، فهمت؟ حررنا النقط ديالنا، كنا خدامين الحمد لله. الخدمة اللي ضربناها العام كامل ما مشاتش في الخاوي، فهمت؟ صراحة والله الامتحان ده صعيب، ولكن الحمد لله كنتمنوا ندي شي نقطة مزيانه ان شاء الله باش الله يفرحوا يفرحنا والدينا. كامل، الله ينجحنا كامل. والله الا حنايا زعما على حساب ديك الوالدين وصافي. والله والله على حساب والدينا. الحمد لله. صراحة كلشي صعيب، كلشي صعيب. préparation عيينا بزاف العام كامل، عيينا في الاخر كاملين هاد المهزله، ولكن ماشي مشكل. عينا كنحفظوا السوايع، مشي واجي في الاخر ما فهمنا والو. والله ما دراسة صعيبة بزاف اخاوه، مدرسه مزيره. اخاوه والله الا زيرو علينا بزاف اخاوه. اصعب حاجة الصراحة انا كنت كنعاني mécanique، و mécanique ما جاوبتش عليها، فهمتي؟ كنت جاوبت على كلشي من غير ميكانيك. واخا الاساتذة زعما كيحاصروا ولكن كيميكو، فهمتي كيف؟ زعما ماشي ديك الحراسة مشادده ولا شي حاجه، يعني ما تعيقش وصافي، sinon زارك في ما تطيحش. استاذه مزيانه، استاذه ماشي مزيانه، ولكن ان شاء الله كلشي غينجح والله يسهل على اي واحد. صراحة لا، حنا القسم ديالنا لا، ما كاين لا حالات غش لا والو، كلشي كيعتمد على راسو. ما جبروش الحالات، كلشي كيعتمد على راسو حيتاش الحراسة كانت مزيره، اما كون كانت الحراسة مرخوفه كون كان واش من حقنا شي؟ من حقنا. خصنا البكالوريا. من حقنا. خصني ديك كارطونه ما بالبكالوريا خا. صراحة العائلة ديالنا ما كاين فيها لا دعم لا والو، فهمتي؟ كان عندنا مشاكل في الدار وكذا، ولكن فهمتي، غلب الله. لا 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 لا، كتزيد stress بزاف، كتستري الواحد كيتستريسا بزاف صراحه. ما كاين علاش الواحد يشدد في الحراسه، حيت هما عندهم ولادهم، ايوا صافي. تزيد الضغط بزاف، وباش تجي توقف لك حدا راسك تينا شنو غادي تكتب، راه الافكار ديالك كيمشيو. الغش الصراحة ما خصوش يكون، خص يكون كلشي équilibre، كلشي خصو يكون تكافؤ الفرص، فهمتي؟ الغش الصراحة ما كنحرضش عليه. مول الباك sciences de mariage. انا ما sciences de ناعس ماشي sciences de mariage، ان شاء الله كنفكر في l'ingénierie. انا بغيت نعمل l'ISPITS حيت هي اللي كتجيني سهله، 3 سنين ما فيهاش بزاف د القرايه. اليوم الحراسة ديالنا كانت الصراحة مشددة بزاف، يعني الدبانه ما كدورش، وشحال من واحد حصل بالتليفون، شحال واحد حصل كينقل زعما بالوراقي. على برا sélectivité ان شاء الله يا ربي. غير هنايا ما فيها اللي يمشي على برا. ديالي ما عنديش شي حلم الصراحه، انا بغيت نكون كوايري.